السلام عليكم ورحمة الله, أهلا وسهلا, أنا Haifa y en este Haifa Ojos del día de hoy les traemos esta tendencia brasileña donde reunimos en un solo maquillaje 3 elementos que caracterizan esta tendencia. Así que si quieren ver este paso a paso les invito a que se queden aquí con Faisal Makeup, donde vamos a utilizar esta hermosa paleta de Elsa, así que no se pierdan ni un minuto de este video.
ولا خفت مني؟ قرب ليه بعدت عني؟ شايف نفسك برضو شايفة نفسي، وهوريك يا قاسي نفسي، واعمل كل شيء في نفسي. جالك يوم عرفت اني قدك ولا خفت مني؟ قرب ليه بعدت عني؟ وجرالك ايه؟ مالك بتبصلي كده ليه؟ ليه مستغرب من اللي انا فيه؟ صبرك ده اللي عملته شوية، خد مني كمان واوعى تفكر زي زمان هضعف وابكي من الحرمان. لا ده انت اللي صعبت عليا. ليه ما تقولي بعدت عن مكاني؟ قرب لسه عندي تاني، وانا دلوقتي جه زماني. ضعفي خلاص ده ماضي عدى، واتغيرت من النهارده، وانا هثبت لك الكلام ده. وجرالك ايه؟ مالك بتبصلي كده ليه؟ ليه مستغرب من اللي انا فيه؟ صبرك ده اللي عملته شويه، خد مني كمان واوعى تفكر زي زمان هضعف وابكي من الحرمان. لا ده انت اللي صعدت عليا. انت صعدت عليا. شايف نفسك برضو شايفة نفسي، وهوريك يا قاسي نفسي، واعمل كل شيء في نفسي. جالك يوم عرفت اني قدك ولا خفت مني؟ قرب ليه بعدت عني؟ ليه ما تقولي بعدت عن مكاني؟ قرب لسه عندي تاني، وانا دلوقتي جه زماني. ضعفي خلاص ده ماضي عدي، قدك ولا خفت مني؟ قرب ليه بعدت عني؟
sido el resultado. Alhamdulillah, esperamos que este video haya sido de su agrado y también de mucha utilidad para ustedes. Les invitamos a que si les gusta este tipo de contenido se suscriban a nuestro canal y nos vemos inshallah en un próximo video. Más salama.